السلام عليكم ومرحبا بكم pour une recette de gâteau au chocolat سهله بنينه ما تاخذش بزاف الوقت اي سورتو ما نسحقوش فيها كوشه. الوغ هنا عندي 3 مغارف سكر، 2 حبات بيض، 4 كاس زيت، 4 كاس حليب، كاس فانينه غير مغرفه كبيره تاع كاكاو ومغرفه صغيره تاع لا لوفور شيميك. دونك نكسروا البيض تاعنا فوق السكر ونخلطوه نضربوه بلو فوي برك مليح مليح. نزيدو الزيت، الحليب والمكونات الجافة حتى ينسجم لنا الخليط مليح وكي تجينا ان ميلونج هوموجين. لازم لكم هاد لا تيكستور. فوالا دونك هنا خديت مقله درت لها شويه مارغرين مسحتها بها مليح. دونك افخوا مازال ما شعلتش النار، نحط لا بريباراسيون تاعي ونسي نستويها يعني، ونحطها طيب على نار هاديه. دونك نقصوا النار كومبليتوم، نغطوا عليها ونخلوها طيب. دونك حتى لوين نبداو نشوفوا فقاعات من الفوق ونشوفوها كما كتشوفوا هنا ما نشفتش من الفوق بزاف بصح تحسوها طابت. دونك ماشي لازم انها تنشف من الفوق. ناخدو تبسي نقلبوها على تبسي، دونك نحطوها في التبسي ونعاودو نقلبوها دو لوطخ فاس هكذا. نمسحو المقله باش ما يقعدنا فيها والو، باش تكون دونك نقيه. لازم المقله تكون نقيه كي نعاودو نحطو ونعاودو نقلبو لو غاتو تاعنا بلوتو لا جينواز. هكذا فوالا. دونك هنا طابت لي شويه زياده من تحت مي سي با غراف يعني سا ديرونج با. او سي سا فو ديرونج بيان سور تاخدو موس وتكرطو ليجيرمون، سوفي جوست تعسوها بيان. دونك هنا خليتها غير شويه وطفيت عليها. هنا باش ندير لا كريم تاعي يلزم لي 100 غرام تاع شوكولا نوار ولا ولي، كاس حليب، كاس شونتيي اي بي سي تو. هنا ناخد ان بول نحط فيه لا شونتيي والحليب. الحليب يكون بيان غلاسي ونطلعوه بالباتور. تقدروا تطلعوه بيديكم ا كونديسيون تحطوا كلش في فريجيدير بالبول بلو فوي بالحليب لازم يكون ليميت كونجلي تشوفوه هكا شويه مزجج. دونك هنا ندوبوا الشوكولا تاعنا هكذا ونخلوها تبرد شويه برك. ندوبوها يا او بان ماغي يا في الميكرووند. نضيفوا عليها مغرفه كبيره تاع لا شونتيي ونخلطوها مليح. دونك هاد ليتاب لي امبورطونط باش لا كريم تاعكم تجيكم متجانسه، باش تقدروا تخلطوا الشوكولا مليح مع لا شونتيي. نعاودو نقلبوه من الفوق ونحركوه غير بالعقل. باش نحركو بالعقل باش لا شونتيي تاعنا ما تحبطش هكذا. لو كان ترفدوا الشيكولا ديريكتومون وترموها فوق لا شونتيي حين تحركوا بزاف واحد تحبط لكم لا شونتيي. هذه دو ان دو لو شوكولا تاعنا ما لازمش نزيدوا له لا ما لا حليب باش ندوبو. كي ندوبوه باش كي نحطوه في الفريجيدير ولا كونجيلاتور باش يبرد يعاود يشد روحو. دونك الشوكولا اللي حيعطينا القوام الشايد تاع لا كريم تاعنا. نحطوها دو كوتي وندوزو المونتاج. دونك انا حبيت نوريكم كيفاش جاتني لا جينواز. قسمتها على حساب لو سيرسو اللي عندي. هي بور سيت روسيت دو بريفيرونس يكون عندكم ان سيرسو. هنايا خديت غير قهوه. دونك ما حبيتش ندير ان سيرو باسكو بور موا سي ترو سكري. نتوما حبيتو ديروا ان سيرو ما تحبوش القهوه ديروا لو سيرو. شربتها بالقهوه
من جهه تعطيني ذوق بنين، ومن جهه نقصوا شويه السكر. شربوها على حسب الذوق، دونك تحبوا اون جينواز شاربه تحبوها شويه شويه. ونجي نحط لا كريم تاعي من الفوق. نحط كامل لا كريم اللي عندي ونسيي نستويها على السطح. دونك نسيي نستوي السطح تاعها قدر الامكان، باسكو من بعد غير تجمد غير تحكم روحها ما كوش حين تقدروا تعاودوا تسقموا السطح، باسكو راح تجيكم شويه اسبي رايح للون موس. دونك غير تسيو تسقموها تتخرب لكم. دونك هنا جي بريفيري الكوبات، باسكو يجيني يعني تجي خدمه متقنه اكثر بالكوبات. فوالا نحطوها في كونجيلاتور ساعه هكاك ولا 2 سا ديبون. وفوالا الوغ هنايا باش نحيت لو سيرسو حكمت لو شالومو وبديت ندور. دونك شعلتو بديت ندور اوتور كامل، ومن بعد نحيت لو سيرسو ودرت هنا حكمت بلا شونتي من الفوق كوم ديكوراسيون. تقدروا ديكوريوه كيما تحبوا. انا درت دونك لا شونتي، خديت شويه كاوكاو مرحي حطيته من الفوق. هنا جي رابي دو شوكولا نوار، دونك جو لي رابي تو سامبلومون بلا راب. درتو في الوسط. لا ديكوراسيون ريست ان شوا، دونك سي لو شوا تاعكم، ديروا كيما تحبوا، ليسي بلاس ا فوتر كرياتيفيتي. هنايا حطيت دي بتي غاتو، دونك كانوا عندي دي بتي غاتو، حطيت ماكسون توتكو واش عندكم ديروا. قلت لكم لا ديكوراسيون سي ا فو دو فوار. فوالا وتكون لا طاغ تاعي بلوتو لو غاتو تاعي يكون واجد. دونك هنايا قسمت لكم ان مورسو باش نوري لكم كيفاش جات من الداخل، نوري لكم لي زيتاج. دونك لو بسكوي يجيكم هايل، لا كريم تاني. جيسبر تجربوها و جيسبر تعجبكم. اذا عجبتكم لا غوسيت ابونيو على شين تاعي و سويفي مو سور انستغرام. نتلاقاو في فيديو واحده اخرى ان شاء الله، وبقوا على خير.